الحمد لله الذي أنزل الكتاب وجعل الظلمات والنور، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. رئيس الحفل المبجل وأساتذتي الكرام وزملائي الأعزة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة المباركة نبذة من سيرة النبي العربي صلى الله عليه وسلم بهذه الألفاظ العطرة: ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. يا إخواني البررة، إن العرب في القرن السادس المسيحي كانوا في متاهات بعيدة وجهالات عميقة سائدة، وكانت الإنسانية تطيح في بوادي الضلالة والظلامة، إنها تظل ضلالا بعيدا، وكانت الخمر والقمار مفاخرة له، وكانت البنات عارا عظيما له، وكانت الحرب والقتال أكبر شغلا له، وكانت البغضاء والفحشاء عنصرا له. فالكعبة المقدسة التي بناها إبراهيم وإسماعيل عليهم الصلاة والسلام مملوءة بالأصنام والأوثان، بل إنها كانت أكبر مركز للوثنية الدنيسة الرذيلة الخسيسة، وكانت الظلامة والجهالة تراكمت وتكدست إلى الحد الذي صوره القرآن، حتى إذا أخرج يده لم يكد يراها. يا أظهار المسلمين المحمدية، في هذه الأحوال طلعت الشمس مضيئة من أفق اتهامة، إنه برد من ثنيات الوداع البدر المنير. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا زملائي، هذا هو النبي المبعوث الذي غير مجرى التاريخ وقلب التيار الجاهلية الجارفة، هذا هو اليتيم الذي حول خريطة الجاهلية من البربرية إلى الخريطة الهداية والإرشاد، هذا هو النبي المهتدي الذي هدى البشرية الضلالة، هذا هو النور الذي أضاء على خريطة كلها، هذا هو الرسول العربي الذي علم الإنسان ما لم يعلم، هذا هو الراعي الأمين الذي رعى الأسرة الإنسانية كأسرة واحدة، هذا هو الهادي الذي غير أبا بكر، هذا هو الهادي الذي بدل ابن الخطاب، هذا هو الهادي الذي موج في الحياة الإنسانية الجامدة الباردة، هذا هو الهادي الذي أحدث انقلابا عظيما يتحجر بها التاريخ الإنساني إلى اليوم، هذا هو الهادي الذي ألقى الروح في الأجسام الخامدة الخافية، هذا هو المهتاد الذي ألف القلوب فأصبحتم بنعمته إخوانا. يا إخواني، إن الرسول الرحمة قد مضى سبيله وقضى أجله المحتومة، لكن تعليمه بيضاء وشريعته الغراء وأوامره وضاء تبقى وتحيا إلى ما دامت السماوات والأرض، فيجب علينا أن نتخذ هذه الأسوة المحمدية في حياتنا كلها، فنكون من المتقين الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأكتفي بهذه الكلمات: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم ترد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. مع السلامة.